بيكانينو بيتشين بحار إيطالي وقع في الأسر خلال إحدى المعارك البحرية، لكن بدلاً من أن ينتهي به المطاف عبداً اعتنق الإسلام وأصبح من كبار قادة الأسطول العثماني تحت اسم جديد علي بيتشين. بعد سنوات من المعارك استقر علي بيتشين في الجزائر، أحد أقوى موانئ المتوسط. هناك لم يجد فقط القوة والسلطة، بل وجد شيئاً آخر لم يكن في الحسبان: الحب. كانت ابنة أحد حكام الجزائر التي لم يكن الفوز بها بالأمر السهل. والدها لم يكن ليزوجها لرجل أجنبي بسهولة، لذا وضع شرطا صعبا: بناء مسجد. وبالفعل عام 1622 شرع علي بيتشين في بناء المسجد. حجارة نحتت بعناية، أعمدة شامخة وزخارف ساحرة، حتى اكتمل المسجد ليصبح تحفة فنية خلدت موقعا ثقافيا عالميا من قبل اليونسكو عام 1986. واليوم لا يزال جامع علي بيتشين شامخا في قلب الجزائر العاصمة، يحكي قصة رجل إيطالي جاء غريبا فصار حاكما، محاربا وعاشقا.